صباح الخير عليكم، ان شاء الله راكم بخير مهنيين وصحتكم مليحة. نهاركم زين ومبروك. جيتكم اليوم بواحد الخبز farci يوالم، يعني في بلاصة البوراك ولا اللي هما في دار عيال، هذا واش يوالمهم. donc جوزوا تشوفوا بسم الله الوصفة. عندي 3 كيلات فارينه ولا 3 كيسان، نتوما و la quantité لاكو حابين ديرو. مغرف كبيرة تاع الخميره تاع الخبز، ومغرف ونص حتى لزوج تاع السكر. voilà انا عندي quantité. درت مغرف كبيرة نتاع حليب غبرة، يعني زيادة، اللي ما عندهاش au lieu اللي دير الماء دير الحليب، يعني كيف كيف. نخلطوا المكونات مليح حتى يتخلطوا، ومن بعد نزيدوا الملح. الملح ما لازمش يقيس الخميره كما تعرفوا. donc انا درت مغرف شوية كبيرة على حساب الفارينه، وعندي بياض زوج بيضات، يعني الصفار نخليه نخدم به la dorure. درت باطا تاع الياغورت، ولا يكونوا زوج مغارف كبار à peu près تاع yaourt nature كيما راكو تشاهدوا، ونص كيلا زيت، سما 3 كيلات ونص كيلا زيت هكذا. احفظوا، يعني ما درت لكمش الميزان باش كامل تفهموا وتستعملوا الماعون اللي يساعدكم على حساب la quantité لاكو حابين تخرجوا. voilà نخلطوا كامل المكونات ونبدا نلم بالماء دافي. انا عمرت هذا الطويص بالماء وراني بديت نلم بشوية بشوية، ما تكون العجينة يابسة ما تكون جارية. voilà شغل مليحة هكذا. طمو بالعقل، انا ما حبيتش نقطع باش تشوفوا مليح مليح. خلطوا كلش. قلت لكم هذا الخبز هايل هايل مع شريبه. مثلا دراري درتو جواز ما حبوش ياكلوه، كنتو تعرفوا دراري compliqué في رمضان، donc هذا مع شريبه ولا حاجة مع avec des frites ولا يوالمهم. راكو تعرفوا بسلامتهم دراري واعرين تاع دوك. طميناها مليحة، درتها في un sachet وغطيتها نخليها تخمر. ما بيد نروح نوجد la farce. انا شوفوا كان عندي ربع تاع صدر تاع الدجاج، درتو يطيب مع زيت ملح فلفل كحل وسنينات ثوم، خليته حتى شرب هذيك المريقه تاعو، يعني درت له غير شوية ونقصت له وخليته حتى هكا طاب، وراح نفتتو. نتوما تقدروا تغيروا في la farce، انا عطيت لكم تاعي. وهنا كانت عندي واسمو la mozzarella، يعني fromage mozzarella هذاك اللي يعلك يحبوه دراري، ولا نتوما اي نوع من الفرماج ولا بدلوا، شوفوا نتوما واش يساعدكم، ديروا des légumes ولا. voilà donc هنايا راح نخلطهم في زوج، زدت عليهم شوية معدنوس، انا ما كثرتش ما يحبوهش الدراري راكو شايفين. donc نخلط هذا المكونات ناشف في ناشف. درت شوية فلفل كحل وزدت شوية ملح، ودرت كم واسمو توم غبرة زعما باش نكه داك الفرماج. كما تعرفوا la mozzarella ما فيهاش يعني un goût fort. نخلطهم كامل كامل ونوجدهم. زدت شوية عكري على la couleur، هذا ما كان باش تجيني rosé شوية. voilà يعني حاجة سهلة. ومن بعد وليت لديك العجينة صبتها يعني الله يبارك خمرت، دوك بدا يدفى الحال، surtout كي تكونوا طيبوا كوزينه دايما سخونة. voilà نحاولوا نديغازيوها بشوية هكذا، نكسرها كما نقولوا. voilà ومن بعد نفتحها، هاي ليكم نقسمها على 4. انا درت 4 خبيزات شوية كبيرين، نتوما حبيتوهم صغار حبيتوهم يعني كيما يجي في خاطركم. انا قلت لكم نوري لكم وانتوما يعني ديروا اللي يساعدكم. نكوروهم مليح مليح. voilà وكنتو تعرفوا الخبز ما نقدروش نستغناو عليه في رمضان، donc نسيو نوعو فيه باش يجوز. voilà donc نفرش الفارينه ونبدا نحل في la pâte، نفوتو la boule الاولانية ومن بعد حتى نكملوهم باذن الله كامل. هنايا نبدا نحلها بالطول، هذا الخبيزات يجو طوال. voilà نحلو بالطول هكذا en ovale ونروحو ونجو كيما راكو يعني تشوفوا بعينيكم. voilà حاجة سهلة ما تشدش اليد وبالخف. la pâte كون تشوفوا شحال شابه ما تلصق ما والو. نستف شوية من ديك la farce في الوسط برك، نمشيها كامل في الوسط. هاي ليكم يعني يجو عامرين شوية، هذاك شوية صدر لي شتو ولا غير دار لي خير وبركة مع داك الفرماج. يا voilà، donc انا كفكرة تقدروا ديروا الكاشير ولا les bon دراري، mais انا je préfère الدجاج ولا viande hachée. كيف كيف تستعملوها مع الشوربة des morceaux في بلاصة البوراك. قلت لكم يجي مع من يجي الخبز هكذا كي يكون farci، الناس كامل تحبه. ونلصق هكذا، نلصق وحده في وحده ونزير باش ما تخرج ليش la farce. justement هنا وعلاش درناها ناشفه؟ باش ما تخرج. voilà، هذه هي، يعني ماشي حاجة وعره، وانا مديتكم كيف فكرة برك، هذا ما كان. نغلقوها de bout en bout، يعني من الطرف للطرف، ونزيد نجوز عليها مليح باش نغلقها bien bien ونقلبها. دركا تشوفوا نقلبها ونحطها في سنيوه. voilà، donc تجي هكذا بالطول، يعني تجي ما شاء الله. نستويها مليح، نسكمها باش تجي la forme تاعها شابه. voilà، هذه هي. ونرفدها ونحطها في un plateau. نوجد انا papier sulfurisé ولا نتوما، parce que بالكم les plateaux كي يكونوا la dorure يتسح ذيك الاخر يتحرق. donc في ال papier on s'en fout، يعني ال papier من بعد رموه ولا باش نحضروا على سنيوات. وهنا نقرصها، نزيد نبلاطيها باش ما تطلعليش بزاف بزاف. voilà، نعاود لكم une deuxième. قلت لكم جبدوها بالطول هكا، طولوها اكثر من اللي تعرضوها، يعني تجي en ovale مستطيله. voilà، نغلقوها ونديرو bien la farce، نسيو كيف نيغاليزوها ونغلقوها بشويه، يعني ماشي حاجة واعره، كلش ساهل، تبعوا برك. voilà، وهذا هو le but تاع le partage، واحد يعرف حاجة ولا يجي بارطاجيها. انا كي تعجبني الحاجة ونصيبها لاقت بيا نديرها لكم، يعني صدقوني كيما نحبها ليا نحبها ليكم. وبزاف منكم يحبوا هذا النوع تاع الاخر، surtout عندها الاولاد بسلامتهم، دراري شوية compliqué في رمضان. حنايا نحبوا التقليدي كما تشوفوا، ندير لكم الجوازات et tout، وما يحبوا هذا النوع، يسمى صايمين، ما نقدروش يعني نيجليجيوهم. و même حنا نقدر morceau تاكلو به شريبه، الواحد يستقنع في هذا رمضان، ماشي يعني ياكل حتى وين خلاص. نديرو la dorure، انا درت هذوك ال jaune d'œuf وزدت شوية قهوة وراني نشلطها كامل كيما راكم تشاهدوا، ومن بعد ندير لها الزرارع هذوك على كل الوان. voilà، شوفونا هذا الزرارع جابتهم لي وحده لا يعطيها الخير، الاخت موني من الالمان، كي كنت في يعني واحد المرة جات درنا لها commande جابتهم لي. شوفوا شحال شبان فيهم كلش، noix de pécan، زريعه القرعه، يعني جلجلان، vraiment هايلين. شوفوا كيف طابوا، واحد 15 حتى ل 20 دقيقة طابوا حميمرين، جاو شابين وجاو très riches en graines. هذوك les graines يزيدوا يمدوا لها البنه، vraiment هايلين، تاكلوا وتقرمشوا، vraiment هايلين. شوفوا نقطع لكم un morceau، ما تنفخوش بزاف parce que ما خليتهمش، درتهم رقاق، la pâte ما درتهاش خشينه. هاي ليكم، شوفوا مع الفرماج هذا كي ينجبد لداخل، vraiment جات هايلة هايلة وخفاف، فيهم الياغورت يخفوا بزاف بزاف الياغورت. نقول لكم صحتكم، يعطيكم الخير، وان شاء الله تسيوهم. رمضان كريم، تصوموه ان شاء الله بالصحة ولهنا، وجربوا وسيو ودعوا لي بالخير. هذا هو، نقول لكم مع الف سلامه، تبقوا على خير، الى وصفات ما خير.